تلفزيون مملكة البحرين جهاز رسمي أن يتم مهاجمة نائب يمثل الأمة، أن الهجوم يتبين أنه هجوم شخصي على شخص صالح عاشور. الخلاف ينتقل من خلاف رأي وخلاف فكر وخلاف موقف إلى خلاف شخصي من قناة رسمية. أنا أعتقد هذا منتهى الانحطاط، والكل يعرف مقدم البرنامج كان عريف حفل تأبين صدام حسين في المحرق والرفاع، والضيفة هي كانت أول خطاب لها تحت شعار واسم أبيت يا صدام إلا أن تموت شهيدا. قناة رسمية تمثل مملكة البحرين بالهجوم على رئيس وزراء دولة الكويت والمطالبة برحيله واستقالته، في حين لم يتقبلون من المعارضة البحرينية هذا الخطاب. إكراما لهذا الشعب البحريني أنا راح أتنازل عن رفع قضايا على القناة البحرين الرسمية. اليوم التعتيم الإعلامي اللي يحصل في البحرين ما يحصل ولا في إسرائيل. عتبي الكبير، سؤالي لوزير الإعلام الكويتي، حسافة على الوقفات وياك. عتبي الثاني، وكلامي موجه لنائب رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية، بقول هل تقدمت الكويت باحتجاج رسمي وصريح وواضح لمملكة البحرين على ما صدر من جهاز رسمي في ضرب رئيس مجلس الوزراء الكويتي؟ وين كان دورك لما كانت الرغبة الأميرية في إرسال قافلة صحية وطبية لدعم حكومة البحرين؟ عضو مجلس الأمة يمثل الأمة بأسرها.